أنا كلمة اسم الله للعثر جدمة، ما معصومة بس بيتنا العصمة، أنا صغيرة خواتي ووالدة افتهمة، جنت من اختنق من رقبة اشتمة، جنتش ما أنام أصحى على صوت حسين، كان فراشي حضن حسين أبو اليمة، وهسه بغربة وفراشي راشي الخراب عيون، وشي سوى الطفل من يفز من حلمه، ياهو اللي ينفخ بوجهه ويقل شبيك، منو اللي يمسح لراسه ويرجع ينيمه، أنا بالشام كل ما أفز من النوم يجي الصوت على راسي وعمت تلزمه، تهمس نص صوتك عمه من تبجين، عمه هنال يبجي الواد متشتمة، وابجي بداخلي واسكت وابجي النوب واصبر، والبشر كل ما صبر يسمى، قلبه وعقلي شاغلهن ابوي حسين، يعني من ابجي ابجي بعاطفة وحكمة، يجرحني اللي يقول تريد لعابات، والمذبوح ابوها من الدمع تعمى، شل عبوان ابوي بصدر لعبة خيل، مو للعب بالتحسين للحشمة، وما ريد التراجي ما ريد التراجي بإذني صوت حسين، أنا أول طفلة تسمع صوت للنسمة، أنا عطشان عم قد ما عطشت حسين، والميت أبوي تنوم سب عمه، وبالبنية طبع بالبنية طبع، كل ما يصير غياب تذكر شكل أبوها وتقعد ترسمه، أو ترسم روح حقايدها وتصد ليه، واثنيناتهم بشفافهم بسمه، وأنا أنا ببالي عود الخيزران بإيد، جوعان على ضرب شفايف النعمة، تضرب ويبتسم راعيها وأنا اغتاظ وافزع، وبعبات تشلب الذمة، ورجعت ابجي وسمعتي ناجدون أطفال، والبالغربة من تناجدت لتشمة، قالوا ليش عجب شو ما شربت الماي، قلت هو الشرب عباس ما يضمى، أهلك منو؟ وقلت لهم أهل رحمة، من الضارب ومتونك؟ قلت مو زلمة، شتريدين؟ قلت لهم أريد حسين، شتحبين؟ قلت لهم أحب حسين، شقد عمرك؟ قلت كل العمر لحسين، قالوا لي انذبح، قلت لحسين حسين، شسمك؟ قلت اسمي اسمي بنت حسين، نسيت اسمي ولكن ما نسيت اسمه، قالوا راس ابوك العرمح نزلوه، قلت لهم الدم بالرمح دم، وبقيت ابجي لحد ما جابوا الصندوق، وطحت فوقه ولكن طيحت النجمة، وفتحته وشفت راس حسين وارتاحت، ورف قلبي ووقف قلبه متدين.